بالنسبة للفيزا تاع الترك، الفيزا تاع الترك، الفيزا السياحية خاوتي ولا الفيزا التجاريه. شوف، الفيزا السياحية راه يجي فيها un mois في 3 mois، شهر في 3 mois، c'est-à-dire عندك الحق تقعد لمدة تاع 30 يوم في الاراضي التركيه. كي تفوت 30 يوم راك حارق، كي تخرج لك الفيزا في البلاد هنايا عندك 3 mois، خرج الوقت اللي تبغي. ماشي شرط كي تخرج الفيزا تخرج تمتم، لم روحك في غرضك وخرج. هذه واش معناتها un mois في 3 mois. هذا توضيح بالنسبة للناس اللي ما تعرفش un mois في 3 mois. بالنسبة للفيزا التجارية راه يجي فيها عام، عندي تاع العام وعندي تاع اللي فيها 3 سنين. اللي فيها 3 سنين demander لك registre commerce، تكون عندك فيزا من قبل. اما اللي عندها الفيزا تاع العام لازمك registre commerce اذا راك باغيها من اول طلب، ولا اذا ما عندكش registre commerce لازمك من تالي الطلب باش تقدر تحصل على تاع العام. sinon نقدروا نوفروها لكم عادي، بشكل عادي، ماشي ما كانش حاجة كبيرة في الفيزا تاع العام تاع الترك. برك ال dossier تاعك يكون كامل، ما يكونش مغشوش، يكون réel ويمدوها لك برك، هذا ما كان. éviter تدرح الدواسه في الترك. هذاك باللي كي تسمع كلمة فيزا تاع الترك كاين اللي يحقرها، يقول لك modifier dossier وندفع. هي لا، درح dossier في l'Espagne ولا في l'État Schengen على العموم وما تدرحش في تركيا. تركيا يفيقوا لك صاحبي. بالنسبة لمركز الدفع ما راش gateway حاليا، راه تغير، راه كاين موزايك، راه كاين في ثلاث ولايات اللي هما وهران، Alger وقسنطينه. les rendez-vous disponibles، soit ال VIP soit ال normal. بالنسبة للفيزا médicale ثاني راها disponible، عندي les invitations médicales من مستشفى في اسطنبول، invitation réelle. ما تقوليش كريم السلام عليكم عرضوا لي invitation 100,000 ولا مليون ولا 500,000 ودفعت عطوني بها رفض. هذيك invitation حشوها لك من الاخر، avec tous mes respects، مع كامل احتراماتي الناس تشوفني، حشوها لك خويا. les invitations réelles من السبيطار، ندير لك كلوه ولا pièce عندك ضايع في كرشك وتدفع يمدوا لك فيزا médicale عادي. فيزا médicale فيها 90 يوم في 6 mois، فيها 3 mois في 6 mois، تقدر تقعد 90 يوم كامل في الاراضي التركيه. الفيزا العلاجية لا، لازم كل شهر تكيتي، كل 30 يوم تكيتي. ولا شحال خاصك تقعد في الفيزا تاع العام هذيك؟ تقعد 90 يوم في عام، تسمى 90 يوم تكونسوميها في عام. هذه مليحة les commerçants ولا الناس اللي تخدم الكابات ما طالع هابط لاسطنبول. اي واحد فيكم محتاج فيزا تاع تركيا مرحبا بكم جميعا عندي في البيرو، رانا سوريزي في ولاية تلمسان، ولا تواصلوا معنا في ارقام العمل في اوقات العمل خاوتي من 10 الصباح 4 ونص العشيه. ما تصونيش في الليل خويا تلقاه مغلق، تجي دير لي commentaire تقول لي راه مغلق. من 4 ونص التليفون يكون مغلق العزيز. مرحبا بكم جميعا والسلام عليكم.